السلام عليكم. انا اسمي وين غازي مدنوس. انا فايت هنا معكم في واحد القضية ديال امينه الشار، نصبت عليها واحد الشيك. شكون هي امينه الشار؟ محاميه هيئة مكناس، نصبت عليها واحد الشيك، وفايت هضرنا على هذا الشيء. يعني انت كان سبق لك اتهمتي على اساس انها ترأس عصابة ودات لك الشيك. اييه. ايوا. ودابا خبرتني بواحد، جاتني شي هضره جديدة منها، صونات عليا التليفون ديالي بالنمره ديالها، قالت كنجي نقول لك شي هضره اخرى جديدة. جيت عندها قالت يا ودي انا داك الشيء كان انا اللي كتبتو، دابا راه خصك دير معايا شي حل، راه انا وكيل العام راه تزير عليا. واش يعني دابا ولا واش يعني حصلات او ربما كيفاش عيطت لك قالت لك اجي ندير؟ ما فهمتش. وكيل العام ضغط عليها، شي قالت لي هي، قالت لك ودي وكيل العام ضغط عليا قال لي جيب لي هاد الناس هادو ولا انت. المهم تزيرات، جات عندي كترغب ليا، قال لي ودي انا تقول لك اسمح لي، تقول لك اسمح لي، قالت لي اسمح لي ودي انا نوريك هاد الناس هادو، هاد العصابة اللي قلموس راه نصبوا عليا ونصبوا عليك، راه انا جابوا لي الشيك وبحال وكتبات داكشي بخط يديها، بحال غروها يشركوا معاها. واش داك الشيك شكون اللي معمرو؟ هي قالت لك هي معمراه. اييه. يعني هذيك الكتابة ديال الشيك خط يدها. هي خط يدها. والسميه ديالها ولا ديال من؟ هي قالت لي انا اللي عمرت الشيك، والسميه ما نعرف واش هي ولا شي واحد اخر. ايوا. وقالت لي دابا ودي انا راه ضغط عليا الوكيل دابا جي. ولكن الشيك بلاتي يا الحاج، الشيك فيه عبد الغفور، الحاج عبد الغفور. هذا عبد الغفور هذا كتقول هي، وكيقولوا حتى الناس كنسمع هذا عبد الغفور هذا قال لك انا ما عاطي ما كاين في الشيك، ما عارف، هو رفعها كاع. يقال على ان عبد الغفور من مكناس من البرج ياك. وهذا عبد الغفور هذا صرح تيقول بانه هو ما عاطي لا الشيك ولا والو، وبالتالي اذا عيط ليه القضاء واستدعوه غادي يقول لهم بانني الشيك راني ما عطيت الشيك المحاميه ما كنعرفها لا والو. يعني دابا حاليا هذا عبد الغفور دابا حاليا راه الشيك ماشي ديالو، اذا داير من الشيك. هي دابا براسها كتعترف، قالت لي هذا عبد الغفور هذا ضحية. كيفاش ضحية؟ اشي قالت لي هي، قالت لي ودي انا هذا الشيك هذا حنا درنا غير السمية درناها، قالت لي هاد الناس هادو اللي جايين من بالموس هما اللي عطاو لي الشيك وقالوا لي هاد السيد هذا راه نسيبي ما بغيناش نبانو، دير هاد السمية هادي ديال الغفور هذا، وهددوا ما ربنا باش يشدوا مني الفلوس. واخا، ولكن المحامي علاش كتعيط لك دابا حاليا؟ علاش؟ دابا وكيل العام زيرها. كيفاش زيرها؟ صافي بانت الحقيقة، دابا بانت الحقيقة، ما عيطات عليا حتى بانت الحقيقة. ديريش هاد الحقيقة. قالت لي غادي نمشيو اجي باش نمشيو للوكيل العام باش نديروا شي سياسة باش نجبدوا هاد الناس هادو. قلت ودي انا ما نمشي معاك ما نقربك، انا مع تبع قانون حتى تبان الحقيقة. اذا انت كتوجه ليها التهمة هي دابا باينة، هي دابا اعترفت لي دابا بلا هي اللي كتبات الشيء. اعترفت هي اللي كتبات الشيء. واش وبالنسبة للحاج عبد الغفور حتى هو كيتنكر. ايوا. وقالت له في الاول قال لي انا وكيل العام، هذاك النائب وكيل العام قال لي راه هذا عبد الغفور هذا كتقول لي هذا عبد الغفور هذا راه بالله عطيتو الشيك وكاينين الشيك. هذا عبد الغفور هذا كيقول للناس اسيدي انا ما عطيتش الشيك، وهي براسها عطات لي دابا قالت لي انا ما هذا عبد الغفور هذا ضحية، وهي اللي كتبت الشيك. دابا هي عطات لي بلي هي اللي كتبت الشيك. دابا حاليا. اذا دابا شحال دير معاها؟ يمكن تفاهم معاها؟ ما نتفاهمش معاها، المخزن هو اللي غيتفاهم معاها. هي راه عذباتني مده 5 شهور، داير شكايات الوكيل العام 3 شكايات، وداير القاضي تحقيق 2 شكايات، وانا عذباتني ودارت لي الحز البلاد والطوموبيلات، ودابا تقريبا انا خارج بلا هم مده 5 شهور من الحصاد حتى الحرث. الفلاحة ديالي ضايعة، دايما انا يوميا مكناس طلع مكناس، شد هذا المحامي طلق هذا المحامي، شديت هذا المحامي كنشد هذا ونطلق هذا وشد هذا، ما انا ما عارف والو. هاد المراة هذه خرجت عليا، عذباتني في حياتي، وكتعز وكتدعم العصابة. هي مع العصابة من قلموس والعصابة من مكناس. وانا كنطالب القانون، كنطالب انا الحق ديالي. يعني دابا حاليا ملي كتعيط لك هي، علاش ما تحاولوا تفاهموا وتحاول تعاون انت وياها باش تشوفوا هاد العصابة هذه؟ باش غادي نتحاول معاها، باش نحاول. شوف، انا كنطالب انا السلطة هي اللي غادي تدخل في هذا الشيء. والشكايه ديالي راه درتهم شحال من شكاية درت انا، كلشي راه واقف. بغيت هادشي يتنفذ، بغيت هادشي يبان، بغيت الحقيقة تبان. دابا بغينا نعرفوا حنايا، المحاميه من عيطت لك شنو فهمتي انت؟ قالت لك اجي نتفاهموا؟ قالت لي اجي نوري لك، نقول لك الحقيقه، انا راه عرفت بلي راك مظلوم. هاد الناس هادو اجي دير معايا واحد، نديرو شي سياسة نجبدوهم. اجي الحاج في انا ما تيقش فيها، واخا قالت لي داك الشيء انا خايف منها. الحاج. يا اخي هي زورات الشيك وزورات كلشي. وفي الاول انت كتهمها في غير الشريط الاول باش سجلنا معك، كتهمها على اساس انها هي اللي كترأس عصابة كما قلتي انت. ايه. دابا حاليا واش باقي كتهمها وما بقيتش كتهمها؟ كنتهمها دابا بالحقيقه، دابا بانت الحقيقة هي. دابا راه دابا بحال دابا غادي دابا بحال اللي كتحذرني دابا، انا كتقول لي ودي انا هاد الناس هادو جاو عندي، بحال لا حصلات وصافي، حصلات، بانت الحقيقه. دابا خصني اللي ينفذ العمليه. فين نفذ العملية؟ دابا السلطة خصها تنفذ العمليه، القضية راه باينه. واش هاد المراة هادي اللي شاده الشيك ما داتو البنكه، خلات البنكه وكدير الحجز وكتبز فيا وكتعذبني مده، ودات الحجز البلاد وحجز الطوموبيلات وخارج انا بلا شغل وانا ما عارف والو. انا غير انسان فلاح، انسان فلاح شلح، ما حتى اللغة العربية ما عارفهاش. انا غير كنوض ونطيح وتعدات عليا. حتى مولي نضل عندي مرضو، عندي المراة مريضه تعصبات، راه ضايع انا. علاش انا الا عطيت شي كذا نتعلم، الا ما عطيتوش خص هاد الناس هادو يتعلموا، خص العدالة تكون. راه ما كاين لا قانون لا والو. انا 5 شهور كنتعذب. اش فين هاد الحق هذا فين؟ انا الا عطيت الشيك خصني نخلصو ولا نمشي للحبس. الا ما عطيتش هاد الناس هادو يديروا شو، خصهم يتعلموا. خص القانون يكون فوق كل شيء. هاك هي محاميه صافي، ما عرفتش القانون، ما يشدهاش القانون. انا هاد الثمن، انا هادشي فاش عايش انا ما يتحسب هادشي. الاموال ديالي ضايعين، الشغل ديالي كلشي مشى، تعذبت. شحال ديال النقطار اللي كاين دابا حجز ياك؟ حجزت لي 60 كتار. وجوج سيارات. وجوج سيارات. وانا داير، انا رافع، داير الدعوه، رافع الهاز ديال المحاميين وطالع وهابط. علاش؟ انا فلاح خدام شغلي، حتى صيفطت عليا في التليفون اجي نخلص شيك ولا ندير، بقات تهدد فيا. دابا ما بقاش كتهددك دابا؟ دابا ما بقاش كتهدد، دابا مزيره دابا. ولات كطلبك؟ دابا كطلبني دابا. الحاج ما تسمحش زعما؟ ما نسمحش، انا ما نسمحش. علاش؟ كان طالب العداله. انا الا عطيت هذا الشيء كذا خصني نتعلم. هذا عاطيه الشيء كذا مالو فين هذا؟ هو خصو يقلب عليا، ماشي انا مده 5 شهور كنقلب على هذا. دابا الحاج واش هذا اللي عطيتو الشيك مثلا وغبر وكنقلب عليه انا؟ كون مع شي واحد مثلا يعطيني شيك ونعطيه الفلوس، انا نغوت نجري عليه. وهذا هادشي راه باين، هادشي باين باين، زورات الكتبة وزورات المحامي وزورات ومازال غادية، وهي قال لك مازال هي كتمشي. ايوا الحاج، الله يدير الخير.